أنا لا أعرف من هو سينا، لكن بالتأكيد لاعبو سينا يعرفون من هو رونالدو. هيك جاوب الظاهرة رونالدو داليما على مدربه كارلو أنشيلوتي بعام 2007 بعد ما انتقل من ريال مدريد بالانتقالات الشتوية لصفوف الميلان. لما سأله أنشيلوتي وقال له أنت وزنك هلأ 100 كيلو وهيدا ما بيناسب لنلعب ضد سينا بنهاية الأسبوع، لازم تخفف وزنك. أما قال له رونالدو أنت بدك يعني اركض ولا بدك يعني سجل الأهداف؟ قال له أنشيلوتي بدي إياك تسجل الأهداف. قال له عارف مين هو خصمنا هالأسبوع؟ قال له رونالدو لا. قال له سينا. قال له ما بعرف مين هو سينا، بس أكيد مدافعين سينا بيعرفوا مين هو رونالدو. وبالفعل رونالدو أثبت أنه كان معه الحق وسجل هدفين بهيدي المباراة يلي انتهت بفوز الميلان يومها 4-2. الظاهرة رونالدو كان ظاهرة حتى بتصريحاته.